السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي الأعزاء متابعين قناة Arabic Sketch Up. النهاردة في Arabic Sketch Up بنتكلم عن درس جميل جدا زي ما احنا اتكلمنا، وهي بالظبط الفولو مي. طبعا الفولو مي مشاكلها كتير جدا، وزي ما قلت لكم قبل كده لما كنت بتكلم عليها بالظبط احنا هنعمل 3 خطوات. بنرسم المسار اللي احنا هنمشي عليه، بنرسم الشكل اللي احنا عايزين نعمله على المسار، وبنعمل له مي جروب. فبالظبط خلينا بالترتيب مع بعض كده. معايا شكل كالتالي، ده المسار اللي الناس هتمشي عليه، عبارة عن خط عادي. تمام. بعد كده بروح جاي راسم، وليكن هرسم دايرة اخليها 100 عشان تبقى سموث اكتر، وجيت هنا ورحت عامل الدايرة كده، دوست عليها كليك مرتين، عملت لها ميك جروب. حلو. جيت بعد كده معايا الرسمة ميك جروب، ومعايا الخط المسار هتمشي عليه. هنعمل كالتالي، اول حاجة نمسك المسار، نعمل كنترول حرف الاكس، او من ايديت هنعمل حاجة اسمها قط. اوكي. بعد ما اعمل قط اروح داخل على الدايره بتاعتي، واروح عامل بيست اند بليس، واروح على اداه الفولو مي، واروح دايس ضغطه واحده. لحظات بسيطه معايا، لحظات بسيطه. اهي الشكل معايا اتعمل كالتالي، ده الشكل بتاعي اللي انا عملته بالظبط، ده كده باستخدام اداه الفولو مي. ممكن استخدم حاجه تانية لو عايز اعملها، اشيل مثلا الشكل ده، اجي على مستطيل معين واروح عامل مستطيل ده. تمام، عملت المستطيل ده، اقدر مثلا وليكن العب فيه، اعمل اي حاجه تانية، اخلي دي 100 وادوس اوكي. مثلا اجي اعمل شكل كالتالي، اوكي، ديليت، حلو. امسح مثلا الخط الصغير ده، معلش مش عايزه. اعمل ميك جروب، ادخل على الميك جروب. قبل الميك جروب بالظبط كده زي ما احنا اتكلمنا، اروح ماسك الخط بتاعي كله محدده، واعمل كنترول حرف الاكس او ايديت، واعمل كت. كنترول اكس، بدخل اعمل بيست اند بليس، ثم اداة الفولو مي وادوس كليك عليها. استنى لحظات بسيطة، وبالظبط ده كده اللي اتعمل معايا. لحظة، ادي الشكل معايا اللي اتعمل. شوف الشكل بقى شكله عامل ازاي. ادي ده حرف اهو بالظبط. تمام. دي كده اول حاجة. نيجي على الحاجة التانية اللي معايا، وهي مثلا ده معايا غرفة وده السقف بتاعها، وعايز اظبط السقف. فبالظبط اول حاجة بعملها، ممكن اروح عامل هنا، عامل حاجة اسمها مي جروب. تمام. اجي هنا اروح راسم مثلا خط هنا، وده كده بالظبط. لحظة كده بعد اذنكم. ده كده بالظبط الخطوط اللي انا رسمتها خارجيا. اول حاجه دي عندي الشكل ان انا عايز اعمل حاجه ميك جروب، اروح جاي على الخط بتاعي اهو الشكل كالتالي، واعمل كنترول حرف الاكس، اروح داخل هنا اعمل بس موف واوديها هنا. بعد كده اعمل edit بيست اند بليس، وبالظبط اداه الفولو مي، واروح دايس تكه واحده. ده كده الشكل معايا اتعمل. خلصت الشكل ده بالظبط كده اقف في التوب بتاعي، وعايز اعمل شكل في النص برضو، اروح جاي عامل حاجه زي كده بالظبط. تمام، ده الخط بتاعي. اجي هنا بالظبط اعمل ميك جروب، وانقلها لحد هنا كده. تمام. ادخل جواها وانقلها مثلا لحد الخط بتاعي. تمام. اجي على الخط واعمل له كنترول حرف الاكس، ادخل على الفولو مي، edit بيست اند بليس، او كنترول حرف الفي اوف فولو مي، واروح دايس تكه واحده. ده كده السقف بتاعي. اروح بالظبط السقف ده كده عامله على بعضه كله 100 جروب. خلصت 100 جروب، وليكن معايا غرفه. لحظه كده بعد اذنكم. وليكن معايا الغرفه كالتالي،
دي غرفة مثلا اللي انا عاملها، واجي هنا ادوس فايل الونج على محور الزد وموف وامسك اهي، ابص كده ده السقف بتاعي اهوت اللي انا عملته. تمام. اقدر برضو استخدم اداة الفولو مي لو انا مثلا برضو معايا شكل معين، وبرضو نفس الحوار على السقف، اقدر مثلا اقف على الطرف واعمل ده كله بالفولو مي مرة واحدة بدل ما اقعد امشي. فبرضو نفس الحكاية بتاعت السقف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في أداة الفولو مي، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.